مراكش من 8 الصباح، وانا والله حتى جيت من مراكش. انا شوف، زينب المالكي، واخا ما كنجي حتى شي حاجه، هاي نفس الكنيه، ما عليناش. انا داك السيد عزيز عليا بزاف، جاية من مراكش من 8 الصباح وانا واقفة هنايا. حضرت الحمد لله الجلسه، الجلسة دازت زوينه، كانت مقننه. المحاميين، محامي الدفاع هضروا بطريقة مزيانه وحاولوا انهم يهضروا بالحق. وهذاك الدري الحمد لله راه كنا معاه، ولا قال شي حاجة حنا كنعتذروا في بلاصتو نيابة عن عائلته وكجمهور ديالو، خاصنا كنعتذروا. Free الياس المالكي. الياس المالكي ما عمره قال شي حاجة من قلبه. الياس المالكي واحد الانسان غير كيهضر، غير داوي، غير الحسد من الاخر. هو غير هادر، ما قاصد حتى شي حد بكلامه. هذاك الانسان راه دار الخير في شحال من واحد. هذاك الانسان تيبغي بلادو، تيبغي الامازيغ، تيبغي الوطن ديالو. فبلا ما نكونوا انحيازيين وبلا ما نكونوا محساده، من الاخر كيف ما تبغي الخير راسك بغية لخوك المسلم. Free الياس المالكي. والله ما عندي سكنان. انا دابا راجعه لمراكش، راجعه لمراكش دابا. جيت من مراكش وراجعه دابا لمراكش، تقريبا ما عرفتش راجعه دابا. نعم خويا، الاعداء لا عزاء للحاقدين. حنا ما مسوقينش الاعداء، حنا كنعرفوا الياس المالكي، كنعرفوا وليدات جديدة ودكانه العاصمة الاراضي العاليه. هادشي اللي كاين. كنعرفوا خونا الياس، واللي ما كيبغي الياس ما عندنا ما نديرو به. لا عزاء للحاقدين. والامازيغ حنا كنعتذروا منهم نيابة على الياس، لان الياس ما قاصد حتى شي حاجه. حنا خوت الحمد لله. اليوم الجزاء دازت مزيان، وعنده جلسه اخرى نهار 26 ان شاء الله، والحكم غادي 21، اعتذر، 21، والحكم غادي تنطق اليوم ان شاء الله. وبخصوص هذه الجلسة المقبلة غير كنتزاد واحد الملف جديد بخصوص النساء. قال لك راه سب العيالات، ما سب العيالات. حنا ما عمرنا شفنا سب العيالات، ما فهمت والو انا صراحة. ما عنديش شي معلومات كثيرة بخصوص الملف اللي جا في الاخر. هو كانوا قالوا بلي راه دوا على العيالات، هذا الملف الاخر كيخص النساء. ناضوا النساء داروا شي شكوى ان قال لك هضر عليهم ولا شي حاجة بطريقة ما مزياناش. حنا ما عرفناش هاد النساء اللي هضر عليهم خايب، ما عمرني شفت انا هضر على شي مرا خايبه، ما فهمتش. هو راه غير داوي كما قلنا، ما كيقصد حتى شي واحد. ونتمنوا ان شاء الله الحرية ويخرج اليوم طليق، حر طليق. يعني نهضروا على الياس بوحدو في السوشيال ميديا كلشي كيعير، وخرجوا ناس عايروا الامازيغ وهما عارفين ريوسهم. انا ما غنذكرش الاسماء، حتى واحد ما هضر عليهم. هضرنا غير على الياس. علاش؟ حيت الياس زعما حيت صغير ولا كيفاش، ولا زعما حوايج قصير نقذفوا منه؟ ما نكونوش ثاني حكاره. السوشيال ميديا كلشي تيعير فيها، كلشي تيسب، ومعروف بنادم باش مطلع المحتوى، باش مطلع ال contenu غير بالسبان. ماشي غير شي الياس ولد الشعب ولا الياس سب، راه دار بزاف ديال الحوايج زوينين. غير شي وحدين شداتهم الكاميرا وشي وحدين مازال ما شداتهمش الكاميرا. الياس شداتو الكاميرا من الاخر، لان الياس دار بزاف د الحوايج زوينين. على حنا اللي هادو اللي كناضوا كيقولوا الامازيغ سبهم سبهم، الامازيغ راه تبرع عليهم الياس بمبلغ قيمته 50,000 درهم ضحايا الزلزال. على ضحايا زلزال الحوز شكون؟ ماشي امازيغ، ماشي امازيغ، مالهم برتقيزيين؟ شكون اللي تبرع عليهم؟ الياس كيطلع في لايفات مع الامازيغ. الياس فلوسو ديال تيك توك كاع ما كيدخلها في جيبو، كيضل يتبرع بها على الامازيغ. الياس دار عمليات للناس، الياس وقف مع الناس. الياس اشنو قال؟ قال نهار غادي نربح انا في دوري الملوك ولا ما عرفت كيفاش يقول لها هو، انا ما تنفهمش في الكره مزيان. المهم بحال هكا قال انا لا ربحت وديت الكاس غادي نحفر ابار. فين غنحفرهم؟ في الحوز. الحوز راه فيها الامازيغ. حنا خصنا نشوفوا هاد الامور، ماشي نشوفوا الياس غير من المنظور السلبي، نشوفوه من المنظور الايجابي. ولا قال شي حاجة راه ما قاصدش من قلبه. حنا داك الانسان كنعرفوه قلبه بيض وغير هادر غير داوي، كنقولوا حنا غير هبيل. قبل مغادرة الفيديو لا تنسوا الاشتراك في قناة 7 Jours والضغط على زر الجرس للتوصل بآخر الفيديوهات.